خلي شوف الحين انا حطيت هذا كلاميتر. هذا شوف شلون هذا ايزي. اوكي شوف هذا تاني كمان، تاني كمان ايزي. الحين لازم ابي اشوف من الجسم. شوف شوف هذا الجسم، هذا كمان هو بين. شوف يعني هذا كمبيوتر شرط. الحين انت شلون اعرف؟ شوف هذا كمبيوتر كمان شرط. اوكي انا من طرف هذا شوف، واحد طرف يمسك على كمبيوتر، واحد طرف يمسك على الجسم. هذا كمبيوتر كمان هو شرط. يعني هذا كمبيوتر الحين ما يمشي خالص. الكمبيوتر هذا ما يمشي خالص، هذا كمبيوتر خراب، موتور هذا خراب. وانت شفته هذا، شوف هذا وين هو. شوف هذا كله نار، هذا كمان نار. هذا كله مشكلة مشان شنو؟ ممكن يجي كهرباء على واتي مشان هيك. الحين انا سكر هذا ماكينة बंद कर दो وهذا كمان خراب. ऐसे रहने दे, पूरा बंद कर दो. नहीं ऐसे बस ऐसे कवर लगा कर रखो. الحين شوف هذا كمبيوتر، هذا كمبيوتر اشتغل. लगा. एक मिनट. شفت هذا كمبيوتر وهذا هذا كونتكتر، هذا كمان خربان. ये रख दो ऐसे बस खलास. इसे नीचे रख दो यार, इस मशीन के नीचे रख दो خلاص. الحين انت عرفت هذا شلون هو يفحص كمبيوتر. الحين عرفت هذا شلون يفحص كمبيوتر. هذا شلون هذا كمبيوتر ليش يجي مشكلة. انا اخذ بيانات مال هذا بعدين ببدل كمبيوتر هذا. شفت هذا كمبيوتر مو لحام. اوكي خلاص انا الحين بشكل هذا ماكينه. اوكي الحين انت عرفت هذا شلون يفحص هذا كمبيوتر، شلون يفحص هذا موتور مروحه ليش يجي هذا مشكله. اوكي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ان شاء الله اشوف لك فيديو ثاني. خلي اشتراك معي، سوي سبسكرايب سنة القناه وعن النوتيفيكيشن، وبعدين حصل كل فيديو. اوكي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. شوف